ربنا سبحانه وتعالى أشار إليها، فأشار إن من خصائص المية التطهير والنظافة، ودي معلومة. لكن أشار لخاصية غريبة أوي في المية، إنها تذهب مس الشيطان، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان. واتشرحت في حكاية تانية لما أيوب النبي مرض ودعا ربه ونادى ربه، أيوب إذ نادى ربه إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. أيوب بيشتكي ربنا، بيقول مسني الشيطان بنصب وعذاب، فربنا بيرد عليه سبحانه وتعالى بيقول له اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. شرشت واحد بيقول أنا جاني مس شيطاني، الخالق بيقول له الروشتة محددة، اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. عيون مائية في الأرض، يعني دي صريحة، ادي مرض ادي علاج. يبقى إذن المية فيها خاصية إذهاب مس الشيطان. دي خاصية غيبية بقى، العلم لا يعرف فيها حاجة والطب ملوش فيها. الطب أصلا بينكر الشيطان، ما يعرفش حاجة اسمها شيطان. لما تتكلم مثلا دكتور أخصائي تقول له الشيطان والشيطان يضحك عليك، شيطان إيه وبتاعي ولا مس الشيطان، ما يعرفوش الحاجات دي، ما علم ما يعترفش، يقول لك دي مسائل غيبية لا شفناها، أنا ما شفت الشيطان. طبعا دي تزايد قوي منه، لأن ما يصحش الإنسان أن ينكر ما لا يرى. الله طيب، ما هو المسألة قياسية. يعني أولا احنا عرفنا دلوقتي إن في ميكروب ما بنشوفوش، فليه نستعجب إن في شيطان ما بنشوفوش؟ والميكروب يضر ويأذي والشيطان ممكن يضر ويأذي. هي المسألة يعني إن حدود البصر ما هياش هي الحكم. فادي ميكروب ما بنشوفوش وبيمرض، فيمكن يبقى في شيطان ما بنشوفوش ويأذي، الاحتمال قائم. لكن هو العلم ميتنه دايما رافض لغاية ما يشوف بعينه. ما حكاية الشيطان أو مس الشيطان العلم ملوش دعوة بيه. لكن مع كده برضه العلم بيجي ساعات ويحتار. يعني مثلا حالات الصرع اللي تبص لاقي واحد يشنج ويتخشب، دي مرض فظيع قوي، وبعدين الدكتور يكشف على كل حتة يلاقيه سليم تمام. بيبقى في الطب محتار، يضرب أخماس في أسداس. وده هو بيسموه، ده هو أخطر أنواع الصرع، اللي هو ما فيهوش أي مرض ملحوظ في الجسم، ده بيسموه إيديوباثيك إبيليبسي. فده يعني كتير جدا حتى من العلماء يقول لك في احتمال إن بيحصل فيه مس من حاجات غيبية بتسبب هذا. طبعا في الكتب المقدسة والأديان معروف حكاية مس الشيطان، والمسيح كان يعالج مس الشيطان، والأنبياء كلهم وكل أصحاب اللي ربنا اداهم المواهب إنهم يخرجوا هذه الشياطين من الناس. لكن ده في الدين في العلم ما يعرفوش، العلم ما يعرفش الحكاية دي. لكن أنا أبص لها مسألة قياسية. أنا بقول أولا العين ما هيش حكم ولا الحواس ما هيش حكم، لأن ياما حاجات إحنا ما كناش شايفينها ولا لمسينها واتضح ان هي حقائق، وحقائق خطيره. الذره، الالكترون، ما حدش لغايه دلوقتي شاف الالكترون اللي هو بيمشي مكن. فاذا العين ما هياش حكم، والحواس المباشره مش حكم. واذا كان في ميكروب مش شايفينه وبيأذي، الاحتمال قائم ان في شيطان مش شايفينه وبيأذي. على اي حال المساله هتظل قضيه بعدين هتتعرف في المستقبل، لكن ربنا قال ان الميه فيها سر ممكن تذهب مس الشيطان. ازاي؟ ما حدش عارف. يمكن هي دي الحكمة في فرض الوضوء، حكاية غسل الأطراف 5 مرات قبل الصلاة. وبعدين ما حدش عارف، ما الواحد عايش في وسط مش شايفه، حوالينا ملائكة وجن وشياطين ما احنا شايفينهم. المسوس المستمرة مسائل محتملة جدا، والمسوس دي ممكن تكون مضرة. دي حاجات ربنا اللي بيعلمها لأن هو الخالق. فالمسألة وضعت كحقيقة وهي متروكة بعد كده للمستقبل. غريبة كمان مسألة صناعة المطر، محاولة الإنسان أنه يصنع المطر، برضو جات لها ذكر غير مباشر. ربنا سبحانه وتعالى يقول حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها
أتاها أمرنا ليلا أو نهارا إلى آخر الآية. ربنا بيقول هيجي وقت هيظن أهل الأرض أنهم قدروا عليها، فبيبقوا يعملوا البرد ويعملوا الصيف برد والشتاء حر وينزلوا مطر وينقلوا جبال ويعملوا سدود. هيجي وقت أهل الأرض يظن أنهم قدروا عليها. إيه اللي هيحصل ساعتها؟ يقول لك حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، اللي هي إشارة إلى الساعة أو القيامة. أو إذا يجي في آخر الزمان وقت الإنسان علومه عن طريق علومه هيتهيأ له إنه حكم خلاص، عمل المطر ونزل مش عارف إيه وقلب الربيع خريف والخريف ربيع وكيف الأجواء ونقل الجبال وعمل السدود وزرع الأجنة في القوارير ونقل قلب ميت لقلب حي. هيتهيأ له إنه هو خلاص ده حكم وبقت مقدرات الأرض في إيده. ساعتها هيجي الأمر وربنا هيجيب عليها سافلها على طول ويعلن قدرته النهائية على كل شيء. برضو الآية دي فيها إشارة بأن باستمرار قدرات الإنسان هتزيد وهيتهيأ له في يوم من الأيام إنه قدر. دي إشارة برضو لصناعة الأمطار. في الواقع المية دايما تذكر في القرآن بتشريف عجيب قوي، ويقول لك وأنزلنا من السماء ماء طهورا ونزلنا من السماء ماء مباركا. وآية غريبة قوي في مبدأ الكون يقول لك وكان عرشه على الماء. عرش ربنا سبحانه وتعالى على الماء. ازاي الكيفية ازاي ما نعرفش، لكن هي الإشارة تدل على تشريف منتهى التشريف للمية دي. وجعلنا من الماء كل شيء حي خلق كل دابة من ماء. فدي كلها تشريف، وزي ما حكينا في الأول المية دي شيء لا يستهان به وفيها خصائص عجب. وبعدين حتى الجنة دايما يجي ذكر الجنة وتجري من تحتها الأنهار والعيون، ويقول لك في ظل ممدود وماء مسكوب. اللي في الجنة هيبقوا في ظل وفي ماء مسكوب. دايما ذكر المية مع الجنة تشريف برضه. فمسألة المية دي اللي احنا نشربها ونستحمى بيها والقطرة البسيطة دي، يجي الكيماوي يقول لك H2O يد 2 ألف وخلاص هيدروجين وأكسجين. لا، دي المية دي شيء خطير خطير وما علمنا منه لسه هنعرف قدام. ولسه مين يعرف حكاية مس الشيطان، ممكن في يوم من الأيام العلم يوصل له وممكن يعرف ازاي المية بتذهب هذا المس. دي علوم لسه قدام هنعرفها. فده